السلام عليكم الشباب، طولت عليكم سامحوني. المهم درت لكم بزاف فيديوهات تاع les supérettes اللي رخاص في البرازيل، باه للناس اللي يجيو للبرازيل جدد والاخر يكونوا عندهم فكرة على ال supérette اللي رخيص في البرازيل. درت لكم قداش من واحد، درت لكم تاع كارفور، درت لكم قداش من اسم. تدخلوا وتشوفوا الفيديوهات تاع les supérettes الرخاص هنا في البرازيل، وهذا ثاني واحد منهم. راح نزيد نفوت لكم les prix تاعو. ها وراه اسمه مارتي مينس. دوك نقلب الكاميرا ونعزه لكم. هاو لكم الخوا، هذا مارتي مينس، هذا ثاني من ارخص les supérettes هنا في البرازيل. يلا نضربوا دوره لداخل نشوفوا واش راح نشري قاملي باش تكون عندكم فكرة. l'équipe هاو من داخل كيفاش مداير، يبيعوا جملة وتجزئه. السيارة، البيتزا تاع الفرماج مدايره 16.48. دينا كيلو صدر تاع الدجاج 19.58 ريال. دائما اللي تبحر له اللي راح يشري الدجاج يشري هذه صاديه، اللي تبحر له اللي ما يلقاش لار يشري صاديه هكذا. انا عم بالي بلار وصاديه هما الحلال هنا في البرازيل. هذه تشري متهني، هذه ثاني صاديه تشري متهني حلال. هذا خرج فرماج وهو تاع الدهن يدير 14.80. رايح ندي وحده ثاني، محتاج وحده. هذا الموساريلا مداير محشوش طرف طرف، des tranches. ديت وحده دير 7.78، 460 غرام. انا ديت زوج. هذه التشينا تاعنا، هذه ماشي تاعهم تجي شوية عيانه. التشينا تاعنا راها مدايره قريب 10 ريالات، ندي منها شوية. البصله راها دير 2.48 ريال، ديت منها شوية وش يكفيني. انواع الحوت المجمد، انا ندي هذه صدر تاع الاخرى تاع التيلابيا، هيا تجي كيما هكذا، ها تجي هكا تتاكل بالقارص، تتقلى برك وتتاكل بالقارص. كمش قداه دير 17.48. هذه هي الارخص في التيلابيا. l'équipe عندهم حتى التمر، ها عندهم التمر يدير 4.99. ما عليهاش لاباس كي مسيتها لقيتها طرية. يقولوا هنايا جايبينو من تونس. كيف هذه الفارينه بانواعها، هذه كامل فارينه. الفارينه راها دير 4.39 كيلو، الكيلو يدير 4.39 ريال برازيلي. يسمى الفارينه غالية شوية على الجزائر، في الجزائر الفارينه ارخص من هنا. l'équipe هنايا القهوة يا خويا يا خويا، هادي الماركة كاجوبا، كاجوبا خويا. تريس كوراسون، بصح كاجوبا هي اللي في الصدارة. ما نكذبش عليك انا ديما تعجبني، ديما نهز منها. وش هي غلات القهوة، هي كاينه مش ما كانش، بصح غلات. ها هنا تحب تحط وحدك، تحب توزن وحدك. دايرة الشركة هادو هكاك خاصية. اي دير 35، با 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 كانت 22 وطلعت 35، يعني طلعت بزاف القهوة في البرازيل. انواع كامل زادوا، ماشي غير هذه كاجوبا. تسمى لاحظنا انه في البرازيل القهوة السعر تاع القهوة راه طلع يا جماعة. خالتي كان هذه ب 18 صغيرة تاع نص رطل، هي ب 18. هذا سعر الجملة ب 17، بصح كي ندي وحده نص كيلو خير تقام لي ب 36، sinon حتقام زوج من هادو ب 37 ونص. l'équipe ديت نص كيلو direct ب 36.90. l'équipe هذا ال jus، هذا jus يتخلط مع الماء قاعد كيما جينكن هذاك، وفيه الاذواق. هذا ماراكوجا، هذا fraise، وهذوك هذا قارص، هذا كوكتيل. يدير قريب 6 ريال، 6.98. بصح فيه 250، فيه 250 غرام. تسكر بالجي هذا تاع اللي تخلطوا مع الماء. هذا الزيتون هاو يدير 32. هنا ما على باليش قداش. الزيتون ثاني اغلى من تاعنا، الزيتون اغلى من الجزائر هنا في البرازيل. L'équipe، عندكم الهريسه وهادو الحوايج تاع les sandwichs ومايونيز، هادو كامل normal، السومه تاعهم مليحه. يبيعوا فيهم هنايا جمله، تما تحب جمله، تحب détail. او كاين اللي يجي يهز جملة وكاين اللي يجي يهز détail. هاي جاتك الهريسه هذه، قرعه مع قرعه فيها ايطرا وشويه، دير غير 9.999، يعني 10 ريالات. تسمى اللي عنده pizzeria. خاوتي، الروز، دائما الروز عندهم بالعرام، لانهم هما يتغداو على الروز. الغذاء الاساسي هو الروز، ماشي كيما حنا نضربوا الخبز. والروز راهو مليح، سمتو مليحه، راها 26، راها 26، 26 90، راها 26 90. هنا ثاني 26 90، راهو رخيص لاباس. 5 كيلو هادو ب 26 90، رخيص مليح. فيكم نوع خلاف تاع القهوه، الموديل اللي قاعد تخدم فيه يدير ثاني 2، دير 32 90، غالية ثاني هذه ثاني، بالعرام بالجمله. او يدير 6.88، بس رخيص. بصح هذا راهو تاع الصوجه، ماشي تاع عباد السمش خاوتي، هذا تاع الصوجه. ال jus تاع قبيل اللي نعته لكم هاو طانك، كاين في الجزائر بعد، ديتو برك باش نتفكر الجزائر، هذا ما كان. او يدير 0.98، ديت 3، هذا ما كان. اللي تعجبك انهم عندهم حتى les pneus في les supérettes، شغل راح تشريه تاكلو ولا كيفاه؟ L'équipe، هذا كامل زيت عرب، فيه حتى تاع البرتغال. زعما تاع البرتغال هو احسن حاجه، بصح والله ما يسوى مع الزيت تاعنا، زيت عرب تاعنا والله ما يسوى مع زيت قبايل تاعنا. وغالي ربي، غالي بزاف، وما فيهش حتى الريحه. والله الريحة ما تسعى فيه تاع الاخر، تاع الزيت. في شغل قاعد زيت سانكو ومدير لك القرعة تحفها لك وما على باليش، شغل ما على باليش انا هاو ما على بالي. تاع البرتغال برك كان هنا، تاع اسبانيا ما كانش، وتاعهم هنا تاع البرازيل ما فيهش الريحة خوتي. تما تاع الزيت عرب تاعنا خير وارخص. المنظفات مغالقينها على جالت باش يهبطوا السلعه. المهم انايا مانيش راح نشري اليوم المنظفات. الكوكا هز باطل بلاش. وعنده كاين تاعهم، كاين المشروب تاعهم من هنا وخضر، ها كنت نشوفوا فيه. حبيت نشارك خاوتي، حبيت نشارك معاكم هذه الفكرة هذه. هذا يقولوا له هما chuveiro، يعني تركبوا في الدوش تاعك، وهو عنده électricité، تركبوا في l'électricité ويسخن الماء تدوش به. هذا شغل الدوش تاع l'électricité هكا، ويسيح الماء هو ب l'électricité. ها ها هو يمشي غير بال courant، يقولوا له هما chuveiro. هذا راه يدير 75 ريال، رخيص. الدواش شحم كامل هكا يدوشوا ب l'électricité هما، ما يدوشوش بال chaudière ولا الاخر. هذا اللي ناقص له العين يصلح له على هذه. Proposé عليكم الفكرة هذه، فهمتوا؟ اللي ما عندهمش la pression تاع العين قاويه يحط هذا، يحط يبرونشيه في l'électricité، يسخن له الماء مليح تاع الدوش هكذا. وهذا هاكم تعرفوا هز باطل بلاش، السنكوشي ثاني فيه اشكال وانواع، حاطينه قدام الخزم تاع الدار. بصح ال roue الاخر اللي فيه الصابون تلقاو فيه كلش، كاين فيه كلش ال supérette. هذا هو شريت، نفوت نحاسب عليهم ونقول لكم قداه جاو هكذا. هيا تهلاو. انا وصلنا عندها كيف كملنا. انا هذا واش ديت، راهي طاحت لي 174 ريال فاصل 76، يعني بدراهم الجزائر واحد 530 الف. هذه هي باش تشوفوا وتكومباريو لرواحكم. وانا راهي طاحت لي ال batterie تاع التليفون. نخليكم في الامان، like، اشتراك، السلام عليكم l'équipe.